وبس ابو جمال، لهون وبس. انت شلون بتفوت عليهم يا بشار؟ انا من اليوم ورايح هيك بدي فوت لعندك، عجبك ولا ما عجبك؟ اهلين وسهلين يا ابو شام العنيد. لا اهلين ولا سهلين. زعلان مشان معتز ولا يهمك، هلا بخلي لك سمير وعم معاي معه. انا مو جاي مشان معتز. لا مشان شو؟ مشان هاد. شو هاد؟ انت شو شايف؟ شايف حروف وارقام الاجنبي. وهالارقام والحروف هي ما بتذكرك بشيء؟ مثل شو؟ يعني رقم سلاح، بارودي، فرد العنيف نوري مثلا. ايه فرد العنيف نوري يلي بعته على القلعة واللي يمكن يطير راسه من ورا الفرد اللي انسرق منه. شو؟ شبك انتخبت ابو جودات؟ هلا بينت معي معناها انت اللي صرت له مسدس العنيف نوري يا ابو شام. خلاص عم تقول خلاص يا ابو شام؟ خلاص وسبت حلقك بصرماياتي يا كمان. وقف كلامك يا ابو شام، انا بجودك. اولى كمان عم تقول لي اولاد يا ابو شام؟ على رصتك ابو جودة، هن كلمتين شكل واحد بدي اقول لك اياهم. بتحمل حالك على بكره الصبح وبتروح لعند اسيادك هدول اللي فوق، وبتعترف كيف سرقت الفرد من العنيف نوري وبعطل ابو منير المنشار. يا اما قسما عظما ورب العزه بروح انا بذات نفسي لعنده وبدلهم على اللي اشترى الفرد من ابو منير المنشار، وابو منير بيحكي لهم شلون اشترى الفرد منك. ساعتها انت على مهلك بتقعد بتمثل لهم شلون سرقت الفرد من العنيف نوري. لك ابو شام انت شو عم تحكي؟ اللي سمعته، مو بيقولوا كل واحد له 10 ايام بهالدنيا؟ انت ال10 ايام شي منك خلصوا.